الرحمن الرحيم. هذا الكتاب من مناهل العرفان في علوم القرآن. هذه المقطع عن الشنبوذي، فأقرأ منها هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الشنبوذي ومحمد بن أحمد بن إبراهيم يوسف بن عباس بن ميمون أبو الفرج الشنبوذي الشطوي البغدادي المتوفى سنة 388 و300. هؤلاء الأئمة وأضرابهم هم الذين خدموا الأمة والملة وحافظوا على الكتاب والسنة، وفيهم يقول السيوطي بإتقانه: ثم لما اتسع الخرق وكاد الباطل يلتبس بالحق قام جهابذة الأمة وبالغوا في الاجتهاد وجمعوا الحروف والقراءات وعزوا الوجوه والروايات وميزوا الصحيح والمشهور والشاذ بأصول أصلوها وأركان فصلوها. فأول من صنف في القراءات أبو عبيد القاسم بن سلام، ثم أحمد بن جبير الكوفي، ثم إسماعيل بن إسحاق المالكي صاحب قالون، ثم جعفر بن جرير الطبري، ثم أبو بكر محمد بن أحمد بن عمر الدجوني، ثم أبو بكر مجاهد، ثم قام الناس في عصره وبعده بالتآليف في أنواعها جامعا ومفردا موجزا ومسهبا، وأئمة القراءات لا تحصى. وقد صنف طبقاتهم حافظ الإسلام أبو عبد الله الذهبي، ثم حافظ القرآن أبو الخير بن الجزري. أسأل الله أن يغمر الجميع بواسع رحماته وأن يجزيهم أفضل الجزاء على خدمتهم لكتابه، آمين.